البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم بخير وصحة رمضانكم وصحة عواشركم. شوفوا جيتكم بهذا ال solde، والله ماكم رايحين تلقاوه. شوفوا هذا ال sac و basket و pochette اللي راح في la photo الاول ال rose 200,000، هادو كامل راهم 250 الف كامل. هذا ال aubergine، ال modèle اللي من موراه، كامل راهم 250 الف. البنات بقاو لي حبيبات الاخرين راهم ما تراطوش. صح لي راطات في هذا ال solde راح تراطي كلش. شوفوا اللي حبت commande ولا تبعت لي في الفايبر ولا في الواتساب على ال numéro هذا تاع الجيزي. كامل راهم هادو 250 الف. ودوك راح تجيكم واحد المفاجاة بزاف شابه في اخر الفيديو. شوفوا البنات، كاين les pointures اللي كاينين، كاين les pointures اللي ما كاش. المهم شوفوا كامل للعيد راني دايرت لكم كامل 250 الف، كامل 250 الف، يعني ما تراطوش. بقالي هذا في الغوج راني دايرت له 150 الف، بصح فيه 40 41. هذا 250 الف. والمفاجاه اللي راني حنبعثها لكم، هادو les robes كاراكو راهم ب 600 الف برك، 600 600. هاد ال nuisette مع l'ensemble تاعها 100 الف، بقات لي وحده على ال jaune، هادي راني دايرت لها 150 الف la robe. هادو 250 الف هاد l'ensemble، même هذا 250 mille. و les robes كامل تاع العيد 200 الف، كامل les robes تاع العيد 200 الف. هاد الموديل، هاد التريكو راني دايرت له 100 mille، فيه بزاف les couleurs شابين، راهو 100 mille. هاد ال nuisette راهي 100,000، بصح بقات لي في القصيرة برك، ماشي في طويلة، في القصيرة كيما هذه، بصح في القصيرة 100,000. هاد les robes كامل 200,000. هاد عندي deux بيجامات تاع ساتان بزاف شابين، qualité تاعهم، زوج 250,000. بقات لي في ال M، بقاو لي زوج برك، نبيعهم في زوج 250,000. هادي راهي 70,000 وهادي راهي 600,000.